السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله نشوفوا واحد البروجي ديال اف 5 بي جي بي ال تي ام، وغندويو على لا تكنولوجي ديال الكاليبراج دو شارج ولا ما يعنى باللود بالانسر. المهم هذه هي الديابوراما ديال هذا البروجي، غيكون فيها لي فيديو مقسمين على حساب البلانينغ. كيف ما كيبان لكم هذه هي البلانينغ اللي غنخدموا بها ان شاء الله هذا البروجي ديال اف 5 بي جي بي ال تي ام. الفيديو الاول غادي يكون كيدوي على كيفاش نبريباريو الماكيت ديالنا. الفيديو الثاني غيكون كيدوي على كيفاش نانستاليو يعني دو سيرفر ابيرجيهم في واحد الويب سيرفر. الفيديو الثالث غنانستاليو فيه يعني الاف 5 وغنأكتيفيو يعني ليسونس ديالو انطلاقا من يعني السيت اوفيسيال. غادي نشوفوا الفيديو الرابع يعني غيدوي على الكونفيغوراسيون بازيك، يعني نقدر نقول لكم يعني لي مود باس ديال ليوتيليزاتور، الهوست نيم، يعني الكونفيغوراسيون بازيك. عاد نشوفوا يعني الفيديو الخامس اللي غيدوي على الكونفيغوراسيون ديال لي زانترفاس ريزو والكرياسيون والليفيكتاسيون ديال لي فيلان لي زانترفاس، يعني غنشوفوا سيلف اي بي والفلوتينغ اي بي حتى هي. الفيديو السادس غيكون كيدوي على يعني كيفاش ناجوتيو هاد دو سيرفر اللي هما كيتسموا النود، غناجوتيوهم يعني في الاف 5 وغنجمعوهم وغنديروا ليهم واحد البول، يعني غنجمعوهم بحال غنقولوا هذوك دو سيرفر غنرجعوهم بسيرفر واحد في بول واحد، يعني باش نقدروا نطبقوا عليهم داك الاستراتيجي ديال الكاليبراج دو شارج. والفيديو السابع غيكون كيدوي على الفيرتشوال سيرفر ولا البروفايل سيكوريتي، يعني هنا فين نقدروا يعني نبيبليو هاد دو سيرفر بواحد لادريس بيبليك ولا بواحد الدومين. وغنشوفوا حتى يعني بارشي اننا يمكن نخدموا بالاس ناتش ولا نخدموا بالاوتوماب، وكاين في الغالب كاع الناس كيبغيو يخدموا بالاوتوماب. مي المهم وغنشوفوا ايضا يعني الكاليبراج دو شارج. الكاليبراج دو شارج في اللود بالانسر يعني كاين بزاف ديال لي ميثود اللي كتعطيها لكم الاف 5، يعني غتشوف على حساب الميثود انت باش تخدم بها. الفيديو الثامن هو غيكون على لا بروتيكسيون ديال دوس اتاك، يعني كيفاش يعني اكتيفيو يعني البروتيكسيون ديال دوس اتاك باش ماشي واحد يطيح لنا السيت ويب ديالنا. الفيديو التاسع غيكون يعني غنشوفوا يعني الاناليز والمونيتورينغ ديال اف 5، يعني كيفاش خدام داك الاف 5، شنو هما يعني لي ميساج اللي كيقدر يعطينا لي لوغ ديالو. الفيديو العاشر غيكون كيدوي على الهاي ديسپونيبيليتي ولا الاش اب معنى اخر. الفيلوفر معناه هو اننا غنديرو دو اف 5. دو اف 5 غيكون بجوجهم ليين لداك السيرفر، داك لي سيرفر ويب، يعني في حالة الى داك الاف 5 حنايا طرا شي مشكل ديال الالكتريسيتي ولا خسر ولا يعني طرا شي مشكل يعني في الهاردوير ولا في لا او اس ديالو، ديريكتومون غيمشي غيخدم لينا الاف 5 الثاني بنفس الكونفيغوراسيون ديريكتومون باش ما يكونش يعني واحد التاخير على داك السيرفيس اللي حنا كنعطيو، اللي مثلا اللي هو عندنا هنا هو السيت ويب. يعني ماشي الا طاح يعني الاف 5 صافي راه تبلوكينا وخصنا نعاودو نجيبو اف 5 وعاد نديماريو لي سيرفيس ديالنا ديريكتومون. يخدم الاف 5 الاخر وغيديماريو بنفس السيرفيس بنفس الكونفيغوراسيون ديريكتومون. الوغ الفيديو الاول ديال بريباراسيون ماك دو طرافاي غنشوفو فيه يعني كيفاش غادي نكريو يعني 4 ديال لي كارت ريزو. الكارت ريزو الاولى هي الانترن باش غيدوي الاف 5 مع لي سيرفر. الكارت ريزو يعني الثاني اللي غنحتاجو هي الاكسترن باش يخرج يعني الاف 5 ا ديستونس، يعني يخرج داك السيرفيس ا ديستونس. الكارت ريزو الثالثه هي يعني ديال المانجمنت، يعني هي باش غنقدر نباراميتري الاف 5 ديالي باش نقدر نكونفيغوري الاف 5 ديالي. خصني واحد الكارت ريزو سبيسيال. والكارت ريزو يعني الرابعه اللي عندنا هي ديال الاش ا، هي اللي غتكون باش يكومونيكي الاف 5 والاف 5 الثاني، اف 5 الاول والثاني. يعني في حاله الى ديتيكت عندنا الاف 5 الاخر لا كارت ريزو ديالو طفات غي ديريكتومون هو غيديماغي باش يعني يخلي ليا لي سيرفيس اب ديريكتومون. وفي نفس الوقت غنشوفوا حتى كيفاش يعني غنقدروا نكريو يعني واحد الفام ديال الاف 5، يعني غير كرياسيون ديال لي كونفيغوراسيون هي اللي غتحتاج. وغنشوفوا حتى الكونفيغوراسيون اللي عندي انا في هذا اللاب اللي كريت به يعني هذا اللاب ديال الاف 5 وكريت به هذا البروجي، يعني وشحال تحتاجوا يعني ديال لي ريسورس اللي تقدروا تعطيو للاف 5 يعني باش تقدروا تانستاليوه. نخليكم ان شاء الله مع الفيديو.
الوغ الفيديو الثاني ان شاء الله غيكون كيفاش نابرجيو واحد يعني واحد السيت ويب ولا واحد الباج ويب يعني في دو سيرفر، يعني تكون نفس الديزاين نفس الشكل. حنا غير غيكون يعني لو نون ديال داك السيرفر غنديرو سيرفر 1 سيرفر 2 ويب سيرفر 1 ويب سيرفر 2 باش نقدروا يعني نشوفوا الاختلاف يعني في الكاليبراج دو شارج. انا غنخدم غير يعني بواحد لوجيسيال ديال اباتشي اللي غيبرجي لي هاد السيت ويب، ونخدم يعني في سيستيم اكسبلوطاسيون يعني نخدم غير نقدر نخدمو بويندوز 7 ولا ويندوز حتى اكس بي ولا حتى ويندوز 10 المهم، ولا تقدروا تخدموا حتى بالويندوز سيرفر، يعني كيبقى نفس البرانسيپ. الفيديو الثالث غيكون كيدوي على الانستالاسيون لاكتيفاسيون ديال ليسونس انطلاقا نكتيفيو ليسونس يعني من يعني انطلاقا من السيت اوفيسيال. اما على الكونفيغوراسيون غتكون غير الكونفيغوراسيون يعني ديال لادريس اي بي، كيفاش نكونفيغورو لادريس اي بي اللي غنحتاجو. يعني اول حاجه في الانستالاسيون نحتاجو يعني نكونفيغورو لادريس اي بي ديال لا كارت ريزو مانجمنت باش نقدو يعني ندخلو يعني الباج ويب ديال الكونفيغوراسيون، وديك الساعه يعني عاد نقدروا نبارامتريو. يعني اول حاجه غنشوفوا يعني كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو في الاف 5 ديال المانجمنت يعني ديال الكونفيغوراسيون، وكيفاش غنأكتيفيو يعني ليسونس وشنو هما في داك ليسونس، شنو هما يعني لي فونكسيون اللي غنأكتيفيو في ليسونس. نخليكم ان شاء الله مع الفيديو.
الوغ الفيديو الرابع ان شاء الله غيكون كيدوي على الكونفيغوراسيون دو باز. غنشوف هاد الكونفيغوراسيون دو باز اهم حاجه هي لي فيلان. غنكريو واحد لي فيلان، ما غنافيكتهمش لي كارت ريزو، مي غنكريوهم في هاد الفيديو، وغنشوف كيفاش يعني نشونجيو يعني الهوست نيم، وكيفاش نبدلو لي مود باس ديال الاس اس اش ولا ديال التيرمينال وديال يعني الجرافيك، وكيفاش نقدروا نديروا واحد ديسكريبشن يعني واحد الميساج كيطلع يعني في الباج يعني ديال لاكسي الاف 5. تقريبا هادشي اللي غيكون في هاد الفيديو. نخليكم ان شاء الله مع الفيديو. الفيديو الخامس ان شاء الله غيكون كيدوي على الكونفيغوراسيون ديال لي زانترفاس ريزو، يعني كيفاش غنكونفيغوريو لي زانترفاس ريزو. غنكونفيغوريو الاكسترن والانترن، هاد لي كارت ريزو بجوج خصهم يتكونفيغوراو، وحتى يعني الكونفيغوراسيون ديال الانترفاس يعني الاش ا.
غنكريو وغنافيكتيو ليهم لي فيلان اللي ديجا كرينا في الفيديو اللي قبل، وكيفاش غادي يعني نكونفيغوريو يعني داك الكونفيغوراسيون ديال السيلف اي بي والفلوتينغ اي بي. غنشوفو ان شاء الله في هذا الفيديو.
الوغ الفيديو 7 ان شاء الله غيكون كيدوي كيفاش اجوتيو هاد دو سيرفر اللي شفناهم، يعني كونفيغرنا لهم لي كارت ريزو ديالهم و باغامتريناهم. غنشوفو كيفاش نقدو يعني اجوتيوهم في الاف 5 كنود. نود معناه هي بحال سيرفر ويب، يعني سيرفر ولا داك لي سيرفيس، يقدر يكون سيرفر ويب، يقدر يكون يعني حتى سيرفر ار دي بي. المهم كيف ما كان كيتسمى نود، حيت هو بحال نقدروا نسميوه سيرفيس. يعني دوك لي سيرفر كل واحد كيتسمى نود، كنجمعوهم نود الاول نود الثاني، وكنجمعوهم ان شاء الله غنديرهم في بول، يعني غنديرهم بحال غنجمعوهم نديرهم في واحد معنى اخر سكوب ولا واحد الجروب باش يوليو مجموعين ويتعرفوا هادو يعني عندهم نفس السيرفيس، وبيناتهم غنديرو يعني الكاليبراج دو شارج. هنا فين كنحددو يعني في داك البوين نقدروا نحددو تشيب ديال الكاليبراج دو شارج. المهم حنا كنجمعوهم بعدا في جروب، وعاد غندوزو يعني الفيديو اللي جاي ان شاء الله يعني نشوف كيفاش غنديرو نختاروا الفونكسيون ديال الكاليبراج دو شارج.
الوغ وصلنا للفيديو السابع. الفيديو السابع ان شاء الله يكون كيدوي على الفيرتوال سيرفر البروفايل. بروفايل هو البروفايل ديال الكاليبراج دو شارج. اما الفيرتوال سيرفر يعني كيفاش غنبيبليو الاف 5 ا ديستونس، يعني كيفاش غيقدوا الناس يخدموا يعني لي كليون كيفاش يقدوا يوصلوا الاف 5 هنا باش نخرجوا يعني بلادريس اي بي بيبليك اللي يقدر يخرج بها ا ديستونس يعني انطلاقا عن النات. وحنا عندنا يعني بزاف ديال لي كونفيغوراسيون اللي نقدروا نديرو، نقدروا نكونفيغوريو الاس نات ولا نقدروا نكونفيغوريو يعني نعطيوه ديريكتومون اوتوماب. اوتوماب يعني واحد لا فونكسيون خرجته الاف 5 باش تسهل عليك القضيه ديال النات، يعني بلاص بقات باغامتري نتا النات ديريكتومون تعطي الاوتوماب وهي غدير واحد السيناريو ديال النات ديريكتومون. اما في البروفايل يعني بروفايل ديال الكاليبراج دو شارج غنختاروا يعني ان تشيب غنخدموا في اللود بالانسر. كاينين بزاف ديال لي تشيب يعني كيفاش بغيتي تفرق دوك لي باكي ولا دوك لي كوموند اللي كيجيو للاف 5 يعني بالنسبه لي سيرفر واش غيوصلوه دو باكي ولا اخر يوصلوا غير باكي واحد، يعني كيفاش الطريقه غيكون ديال اللود بالانسر هنا فين غنشوفوها ان شاء الله في البروفايل. حنا نخدموا بالراند روبن انه يعني كيعطي ميساج الاول للسيرفر الاول، ميساج ثاني للسيرفر الثاني وكتبقى غاديه. الثالث كيجي الاول، الرابع كيجي للثاني وهي غاديه بحال هكا، يعني التعادل ما بيناتهم يعني كيكون تقريبا في نفس الكونفيغوراسيون اللي عندهم، يعني نفس الكونفيغوراسيون بحيث انهم يعني يخففوا على الكاليبراج دو شارج على بعضياتهم. نخليكم مع الفيديو.
حنا وصلنا دابا ان شاء الله الفيديو الثامن غيكون على البروتيكسيون ديال دوس اتاك وكونفيغوراسيون يعني بازيك في الفاير وول اللي كاين في الاف 5. يعني كونفيغوراسيون باش نقدروا يعني ناكتيفيو يعني واحد الفونكسيون اللي كاين في اف 5 باش يقدر يبروتيجي لينا السيرفر ديالنا من دوس اتاك. يعني باش شي واحد يبقى يبينغي لينا على سيرفر ولا يبقى يدير يعني واحد لي زومبي باش يبقى يكثر لي شارج على يعني الاف 5 باش يقدر يعني يتبلونطا ولا شي حاجه بحال هكا. داكشي علاش جات واحد يعني واحد الكونفيغوراسيون تقدر دير باش تقدر تبروتيجي. كتحدد يعني العدد ديال لي بينغ اللي كيكون لكل كليون. كونفيغوراسيون انك تقدر يعني حتى شي واحد الا بغى يعني يبدا يدير واحد الاتاك ديال دوس اتاك كيفاش يقدر الاف 5 يبلوكي ويديروه في البلاك ليست. شوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو. وصلنا للفيديو التاسع. الفيديو التاسع غيكون كيدوي على المونيتورينغ ديال الاف 5 والاناليز ديال لي لوغ. يعني نشوفوا يعني هنا نشوفوا يعني لي ريسورس اللي كيتكونسوموا في الاف 5 يعني بالنسبه للسي بي يو لا رام وحتى يعني بالنسبه يعني لي سيرفيس بحال لا تي تي بي الاس ام بي الا كنا خدامين بالار دي بي. المهم لي بور محولين يعني داك لي لوغ اللي كيكونوا في الاف 5 كنشوفهم ان شاء الله في هذا الفيديو.
وصلنا للفيديو الاخر. الفيديو الاخر غيكون كيدوي على الاتش ا ولا الهاي ديسپونيبيليتي، باش يعني يبقى هاد السيرفيس خدام ديما، ويعني واخا يطرا شي مشكل في الالكتريسيتي ولا في اف 5 يعني السيرفيس ما يوقفش، خصو ديما يبقى خدام. يعني هادشي اللي جات يعني الاتش ا في لوفر، يعني في حال كيبقى واحد اكتيف وواحد ستاند باي، يعني اف 5 اللي راه خدام راه كي يعني ديماري عاطي السيرفيس لي كليون اللي كيتكونيكطاو به. ولكن في اي حال يطرا شي مشكل، داك لي ستاند باي الاول هو لاكتيف، الا خسر لاكتيف ديريكتومون ستاند باي، يعني الاف 5 الثاني ملي معاه غيعرف لا كارت ريزو ديالو طفات، وغيقدر ديريكتومون يعني هو يديماري ويعني يرومبلاسي الاف 5 الثاني، ويولي هو الاكتيف، وهو اللي يعني يخدم ليا على لي كليون ديالنا. نخليكم مع الفيديو. كيف ما كيبان لكم يعني البريزونطاسيون ديال هذا البروجي اف 5 سالات. نتمنى ان يعني يكون نال الاعجاب ديالكم، وان يعني قدرت نوصل لكم المعلومه يعني يعني باسلوب اللي يكون سامبل. نتمنى ايضا انكم يعني تخليو لي كومونتير، تعطوني الاراء ديالكم، وتسمحوا لي بزاف حيت طولت عليكم في هذا الفيديو. جمعت كاع يعني هاد لي فيديو ديال الاف 5 وهذا البروجي كامل درتو في فيديو واحد، وعرفت صعيب يعني باش انك تكملو، ولكن نتمنى انني يوفقني الله بانني نشرح لكم يعني واخا غير شويه يعني على هاد البرودوي ديال الاف 5 وعلى لا تكنولوجي ديال الكاليبراج دو شارج، وخصوصا على البي جي بي ال تي ام. نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر.